عزاز اللسان هذا التعبير هذا. هذه اصعب هابطة اخوتي. يلا. دابا ولادي الا شافوني ما يبقاوش يخلوني نخرج. سلام. الخفة والرشاقه. تحياتي. اللهم بارك. سبحان الله، اللهم بارك. هذا المسار فيه كثير من المفاجآت كما كتشوفونا. جبرتونا في سد السمير، والطريق كتجي من الرينكون في هذا الاتجاه هذايا، والطريق اخرى اللي كتجي من مدينة الفنيدق كتجي من هنايا. والمسار ديالنا ان شاء الله بحول الله غادي نطلعوا على الجهة ديال الكوف اللي هي راه هي، ومن تما غادي يكتشفوا معنا بزاف الاماكن اللي مزيونين، منهم الكوف السفلانيه اللي غادي يكون فيها واحد الشلال العظمة كبير، وكاين شي د المغارات في هذه الكوف السفلانيه حتى هي غنكتشفوهم واعرين بزاف. من تما غادي ننطلقوا من الكوف الفوقانيه اللي غادي نكتشفوا واحد الشلال هذه مده طويلة ما هود فيه الماء اللي كانت كاينه الجفاف، ودابا تبارك الله هذا العام هدايا الماء موجود تما. غنكتشفوا هذا الشلال اللي هو جديد على اي واحد، حتى واحد ما كيفهمو، وكاينين شي ثلاثة د المغارات حتى هما غنكتشفوهم في الكوف الفوقانيه. ومن تما غادي نطلعوا ان شاء الله بالوزن اللي غادي نكتشفوا واحد جوج د لابيسينات، وغنضربوا واحد عومه ممتعة، وتا هما غنعرفوكم بهاد وادا جارجون، وادا جارجون ان شاء الله بحول الله. Let's go، يلا معنا. يلا تحياتي لك اخويا خالد. مرحبا سي سعد. ما تنساوش تدخلوا عند خويا خالد، خالد شينو مغامرات. الله ينورك. دابا غنكتشفوا المنطقة هنايا. انت ها؟ لا لا. دوز. صافي الشيء القطات هادو ما شحال بناني معايا اللهم بارك. هو هذاك الشلال اللي كنهضروا عليه. خويا مصطفى اخي من احسن الماء اللي تقدر تلقاه هنايا. هاد الماء هادو ديال افرسيو، شكون كيعرف افرسيو؟ هاد النبتة هادي افرسيو هي اللي كتصفي الماء. ياك؟ هاد النبتة هي اللي كتصفي الماء. النبتة هادي الماء ديالها، العروق ديالها كيدوز عليهم الماء كيصفي الماء. يا سلام، هادشي اللي تعلمنا حنا عند الاجداد. سير سير سير. مصطفى اخي اللهم بارك. الشلال، شلال الكوف. شلال الكوف. شوف شوف، اللهم بارك اخي. اللهم بارك. شي على هاد الشجرة هذه ديال الكرموس. اللهم بارك. اللهم بارك. خيرات بلادنا سي محمد. سبحان الله، شو مكتاب لينا فين. اللهم بارك، سير بشوية. فين كنا وفين وصلنا. ما تمشي فين مكتب لك الله. كنتو خيره فيها خير اخوتي. عندك حيد التليفون. واه التليفون هذا ايه. اوه والله اخي محمد، الله الله، خيرات هذه خيرات. واحد كفراه هو الفوق، يطلعوا له يطلع له. اللهم بارك، اللهم بارك اخوتي. اللهم انا صافي تلفت. ما يقانعش. الله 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 الله. شو البركة في السي خالد تينو هو اللي جاب الخضوريه هذه. تقولوا ماشي في المغرب، في الطبيعة. الطبيعة والشلال. يا سلام، الصوت ديال الماء. الله الله الله، اللهم بارك. الله الله الله. الشلال تبارك الله كيتواجد في كفت السفلانيه، وتبارك الله العظمة كما كتشوفوا معايا، اللهم بارك، عظمه الخالق. هاتوما تحياتي. سبحان الله، اللهم بارك. الشلال تطلع فينا. سي مجيد خويا. اش داك الشيء مصطفى؟ ها هو. ها؟ اين ما جيتيش من هنا وما طلعتيش من هنا ما درتي والو. من طلعتي؟ من تما. واعر واعر واعر. دابا خصني نطلع راه فينا كاين العش ديال الغراب. فين؟ غنصورو لهيه من لهيه الجهة لهيه. دابا هنا شوف وقف انت تما ندير لك شي تصويرات. هيا وقف هيداك. ودابا هذه هي الباب ديال المغارة ديالنا اللي جات في الجنب ديال الشلة. غندخلو نكتشفوه. خالد الله، وقيلا دايرين شي فران هنايا طبيعي ولا شي. الحمد لله. هاد الفيديو هذا انا وقفته. اللهم بارك. دابا عندنا واحد المغارة صراحة هي جميلة، ولكن غندخلو غير الباب ديالها. فين هو المغارة؟ انا تسلقنا باش طلعنا لهاد المغارات اللي كتسمى هاد المنطقة كيقولوا لها الكوف، جات تسمى اسم على مسمى لانها فيها الكهوف. وها المغارة خوتي، ها خاصكم حتى وتدخلوا غادي نخرجوا من الفوق. بابا اسم على مسمى. الله هذه أكبر. المنطقة سموها بالكوف لانها فيها الكهوف، وهذه هي الباب هذه المغارة اللي كتدخل من هذا القنت هذا وغادي تخرج. غنخرجوا من الجهة الفوقية. تحياتي مع يلا let's go نعيشوها. سير اللهم بارك. يديك حيت هيدا ما تعاودش بحال هيدا وانا نهبطوا من يلا با مصطفى اللي قرب هنايا طول يدك شبر له واحد اليد. هذه اصعب هابطة اخوتي. يلا دابا عندك ولادي الا شافوني ما يبقاوش يخليوني نخرج. ايوا عندك با مصطفى، وهي اجينا هذه الحفرة هذه. دور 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 وشوف الحي. شوف الحي. هاي يلا شي رجلك هنا صافي قادر. لا مشي رجل هذاك، رجل اخر، رجل اخر، غلطني. بدل الرجل، بدل الرجل. خشي هذاك مزيان. لا خشي هذاك في الحفرة. هان ارى هذا، هان ارى هذا، هذا هنا، ارى هذا، خشيها في الحفرة. زيد هوت. هان اجي تقدر تشرح رجلك. الله يهديك. يلا شرح. احنا رياضيين. hop là في هذا الرجل هذا هنا، هذا هنا، جيب هذا. ارى هذا. لا تيشبر مزيان. ارى هذا. هاولد صافي هاولد. لا بلاتي انا نهاول. صافي صافي وصل. ناضي كيف المغامر مصطفى. بقى اللياقة، بقى اللياقة اخوتي. اولادي غا سمحوا لي والله خلوني نخرج. اش هذا المتعة؟ ما تخافوش عليه راه مع التينو. واه كون هاني زطمه في زطمه. لا عليكم. كيلو قزمه طلع اللي. يلا اخي محمد برعنا. اللهم بارك. هنا فيها الطريق هي اللي غدينا حتى نروح فينا يا محمد. واه خالد دايز الطريق من تما. ياك هذه دابا كان هو معانا كطلع مجيد تقدر تخرج، تقدر تخرج ترجع. صافي تخرج. نتلاقاو. شوف مجيد نتلاقاو برا. حيت كاينه الطريق هنا دابا، كاينه الطريق. يلا تبعوا. انا نقطع راسي ونخرج من الباب، خلينا نطلع من الجبل. هادشي كيعرف ومشى مالي وكيعرف شنو كيعمل. تبعوا. الصراع في الفلاحة ديالو واخا، انما انا عرفتها نشوف بابو. با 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 ان شاء الله. يا سلام اخي محمد، يا سلام. مجيد صافي تخرج، ولكن هذا من جينا. صافي مزيانه. الصوت كيرجع. خالد هذاك ديك ما هذيك راه هي تما كيدخلوا كامل. شي الانصاف الماء ديالك. هادشي هذا زوين اخويا. زوين اللهم بارك. وكاين هاد الشلال الرائع اللي هو صغيور هنا وسط وادي جارجون، هانتوما وسط الحومه مباشرة. الشلال كيهود من فوق الماء، من فوق الحومه. هذا هو اللي كيمشي يمشي. علاش ما نعمروه؟ كيحولوه. وما نحولوه، هذا خدو عامر وصايم كاع. ولكن دابا يحاولوها الفم. دابا ما عندهم ما يقتلوا بها، الماء كيديوه نيشان كيديوه. يعني ولكن الماء كيمشي مع ديك الحافة اللي هي. هو دغيا ما فهمتش ما كيديوهاش هو دغيا كيصرصر مع الطريق. انا ديك الساحل فيها ساحل غنصاوب. ها هو الشيء دايز لينا. غفايد هنا. مصطفى غيضرب الدورة. مصطفى وقع خرج. تمام ضربنا. ماشي بقرة في قاعد. راه يلاه داز واحد البقرة. هادو دابا واخا هادو هوادين هكذا. هذا الماء صافي يا نوينو، ماشي هذيك الواد ديالك. شوف هو النوينو والماء صافي. صباح الخير. اللهم بارك اخي محمد. كرموس، شوف كرموس. الباكور، ها الباكور على يوجد. باقي ما عامرش اخويا خالد دابا هذا. إيه، ساعد الناس لهنا دابا مسوقيش هاد الساعة. شبعاني، شبعاني. شبعانين، ما باقي ما بداوش كيعوموا. باقي ما بداوش يعوموا. ما بداو كيعوموا، هذا كيعملوها ماشي كيجمعوا فيها الماء باش كيسقيو بها، الماء عندهم الخير، ها مترش هنا الماء ماشي على القنوت. الماء غير دايز. ولكن هذا كيعمروه غير باش يعوموا به. باش الاطفال صغارين كيجيو يعوموا فيه. هذاك الشيء اللي ها كاين. انتم شو قداش هو الفندق ديالو كيضرب حتى من الراس. آه. حتى من العمق. اجي هاد الطريقة مصطفى، اجي. هيدا هيدا هذيك غلط.